السلام عليكم. دونك اليوم ان شاء الله غنبداو الدرس الاول فيما يخص اللغه الفرنسيه. يعني غادي نحاولوا نعطيو ان شاء الله قواعد، بزاف القواعد اللي غادي تعاونكم بالنسبه للمبتدئين او الناس اللي عندهم نقص في اللغه الفرنسيه. وبالتالي لان كيف ما كنعرفوا ان الفرنسيه كتشكل واحد العائق بالنسبه لواحد المجموعه ديال الناس. دونك حنا درنا هذه القناه ان شاء الله باش نعاونكم، نعطيكم قواعد. ابري غادي نبداو شويه بشويه قواعد ثم قصص، من بعد غادي نعرفوا كيفاش كنصايبوا انشاءات دي برودكسيون ايكريت، وكلشي هذا الشيء ايطاب باغ ايطاب. دونك الدرس الاول اللي غادي نهضروا فيه دابا غنهضروا فيه على لي زالفابي، لي ماجيسكول، لي مينيسكول، دونك لي فويال اي لي كونسون. الوغ نبداو دابا الدرس ديالنا. الوغ بالنسبه لي زالفابي اللي هما الحروف الابجديه الفرنسيه، دونك غادي نهضروا عليها دابا. دونك هذا هو الهيكل ديال هذا الدرس هذا. لي ماجيسكول بيان سور الحروف الكبيره اللي كنكتبوا بها، يعني الحرف نقدروا نكتبوه حرف كبير اولا نكتبوه حرف صغير. كاين ماجيسكول هو حرف كبير، اي المينيسكول هي حرف صغير. من بعد كاين لي فويال. الوغ شنو هما لي فويال؟ هما الحروف الصوتيه، حنا غادي نعرفوا شنو هما. لي كونسون اللي هما الحروف الصامته. الوغ بالنسبه لي زالفابي اولا الحروف الابجديه الفرنسيه، شحال كاين فيها من حرف؟ فيها 26 حرف. كاين ا بي سي دي او اف جي H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. دونك هاد الحروف هادو اللي شفنا هادي زالفابي شحال لقينا فيها؟ 26 حرف. دونك هي فاش كنبغيو نكتبوها تكتب على هيئتين اولا على شكلين، كيف ما شرحت لكم على شكل حروف كبيره اللي هي الماجيسكول. مثلا فاش كتلقى واحد الحرف مكتوب كبير كتعرف اين فوا كتشوفو كتقول هذا الحرف هذا راه ماجيسكول مكتوب، يعني حرف كبير. بهذه الطريقه هذه كيف ما هادو الحروف اللي قلنا دابا 26 حرف. دونك اما غتكتب على هذا الشكل هذا اللي لقيتوها بحال هذا الشكل، دونك حروف كبيره ماجيسكول. ناخذ مثلا مثال ا، يعني ا شوفوا كيفاش كتكتب هنا على شكل حرف كبير ماجيسكول. غنمشيو للحروف الصغيره المينيسكول كتكتب على هذا الشكل. مثلا ا شوفوا كيفاش كتكتب ا صغيره. نشوفوا حرف اخر مثلا تي. دونك تي حرف كبير كيفاش كيتكتب؟ الوغ تي مينيسكول كيفاش كيتكتب؟ دونك حرف صغير مع حرف كبير راه نفس الحرف، غير الطريقه كيفاش كنكتبوا اللي كتختلف، واش حرف صغير ولا حرف كبير. مثلا حنا فاش كنكتبوا واحد الجمله، هادشي غنديطيو بيان سور من بعد، غير نعطيكم واحد الفكره. مثلا الحرف غتقولوا لي ياك حرف صغير او حرف كبير، يعني نفس الحرف بيان سور راه نفس الحرف، ولكن بعض المرات مثلا فاش كنبغي نكتب مثلا في واحد انشاء او كنكتب واحد لافراز واحد الجمله او شي حاجه، فاش كنبغي نبدا في البدايه كنكتب حرف كبير عاد اخرين حرف صغير. اولا كانت مثلا واحد الحرف كنبغي نكتب به السميه ديال شي حد، مثلا باغ اكزومبل مثلا هاد ا بغي نكتب امين، يعني الاسماء ديال الاشخاص كنكتب الحرف الاول حرف كبير. دونك هذه غير المهم حاجه اللي غادي نعرفوا ان كاين ماجيسكول وكاين مينيسكول. الوغ لي ديتاي الاخرين مازال ان شاء الله غادي نهضروا عليهم شويه بشويه. دابا غنهضروا على لي فويال اولا الحروف الصوتيه. الحروف الصوتيه مثلا كاين ا، هادو هما لي فويال. كاينه ا، كاينه او، كاينه اي، كاينه او، يو، ايغريك. مثلا غنشوفوا هاد ايغريك هذا حروف صوتيه، حرف صوتي. يعني هاد ايغريك هذا غادي تلاحظوا اننا كنطقوا بعض المرات كنطقوا على شكل اي، بعض المرات كنطقوا على شكل إيغريك. مثلا
فمره كينطق على شكل اي، مثلا تي بي سي، اولا مثلا نقدر نقول تي بي سي. يعني فاش حطيت ايغريك ما نطقش بايغريك، نطقتو في النطق ديالي بحال الشكل ديال اي، تي بي سي، تي بي سي. ومره دونك هاد الايغريك مره كنطقوه بحال شكل الياء، ي يو. نعطيو امثله، لي زيو هنا راه شكل بحال ايغريك، لي فويال دونك الحروف الصوتيه نيت، هذا كمثال. لي زيو هما العينين، لي فويال يعني الحروف الصوتيه، لي فواياج ايغريك دونك نطقت فيه بشكل ياء ايغريك، لي فواياج يعني لي فواياج هو السفر. دابا الحروف الصامته، الحروف الصامته هما لي كونسون. الوغ هضرنا على لي فويال، دابا قلنا الحروف الصامته هما دوك 20 حرف المتبقيه، يعني 6 ديال لي فويال و20 ديالاش هما الحروف الصامته، هما هادو اللي بقاو. يعني غادي نحيدو دوك لي فويال، غيبقاو لينا لي كونسون اللي هي بي سي دي اف جي اش جي كا ال ام ان بي كيو ار اس تي في دبليو اكس زد. دابا غادي نشوفو دوبل كونسون. الوغ شنو كنقصدو بدوبل كونسون؟ دوبل يعني شنو هي دوبل؟ يعني دوبل غنديرو الدوبل ديال حاجه، يعني غنعاودوها جوج خطرات دو فوا. الوغ شنو هي دوبل كونسون؟ هو التكرار، يعني كنعاودو تكرار واحد الحرف اللي هو صامت كنعاودو بالتتابع. مثلا نعطيو اكزومبل بحال الشده في اللغه العربيه، يعني الشده في اللغه العربيه بحال داك الشكل. نعطيو مثلا مثال اديسيون، كنقولوا اديسيون دونك فاش كتسمع كتنطق ديو بحال متشدده اديسيون. الوغ هنا كنديروا دو دي. لاديسيون شنو هي الزياده، يعني كتزيد حاجه على حاجه، اديسيون. apprentissage apprentissage يعني بحال كندير واحد الشده في بي وفي اس، دونك apprentissage دوبل بي يعني جوج ديال بي ودوبل ديال اس جوج ديال اس. دونك شنو هو لابرونتيساج؟ هو التعلم، هو هادشي اللي كنديرو دابا، يعني كنحاولوا نتعلموا. ابروندر من لو فيرب ابروندر يعني الواحد كيتعلم. هنا كاين ابليكاسيون، ابليكاسيون يعني هو تطبيق، ابليكاسيون دوبل بي جوج ديال بي. لتر، لتر يعني دو تي، شنو كتعني؟ رساله، لتر. Alors هنا les voyelles double L, consonne double N. يعني عارف لي فويال كيفما شنو هو الحرف الصوتي، ولي كونسون هو الحرف الصامت. افيشاج دوبل اف، هي فيها دوبل. شنو كنعنيو بالافيشاج؟ هو العرض، يعني كنافيشيو شي حاجه كتبان كنشوفوها. كومونتير دوزيام، شنو هو الكومونتير؟ هو التعليق. شي واحد مثلا كيعلق كيعطي الراي ديالو فشي حاجه ولا هذا كنسميو كومونتير، يعني دوبل ام عندنا هنا. دابا غنشوفو لي كونسون ميات. الوغ شنو هما لي كونسون ميات؟ هي عباره عن حروف كتكتب في الكلمه ولكن ما كنطقوهاش. مثلا الا شفتي هذه قريتيها غتلقى كاينه تي، كاين او، كاينه ام، كاينه بي، كاينه اس، هذه في الكتابه ديالها. ولكن فاش غادي نطق بها شنو غادي نقول؟ طون. لو طون هو الوقت. دونك فين هي اس؟ ما نطقتش بها. هادو هما لي كونسون ميات، يعني بحال راه ما كاينينش. يعني واحد غادي يسمع لو طون ما غيسمعش اس، ولكن في الكتابه كتبان ديك اس. الوغ كاين ترو، لا لاحظتي كاين هنا تي ار او بي، ولكن فاش غادي نطق بها انا كنقول ترو.
يعني هاد بي هذا ما بانش في النطق فاش نطقت بيه. الوغ شنو كنقصدو بترو هو بزاف. داكوغ دونك ترو بزاف. لا بي كاينه بي يعني بي ا اي ولكن كتكتب في لافان ديالها اكس، هادي ما بانش. الوغ شنو هي لا بي؟ هو السلام، هو ضد الحرب، يعني ما كتكون الحرب شي حاجه كنقولوا لا بي. شا قطه، ولكن تي لاحظتي كتكتب واحد تي ولكن ما كنكتبوهاش حنا، كنكتبوها مي ما كنطقوهاش، عفوا ما كنطقوهاش. الوغ كاينه الكلمه الاخرى لونغ، فهمتي كنكتبو ال او ان جي، ولكن فاش كنبغيو نطقوها كنقولوا لون، فهمتي. ولكن في الكتابه كنكتبو ال او ان جي بحال كنكتبو لونغ، مي فاش كنطقوها كنطقو لون. الوغ هنا كون كنكتبو كوند، يعني كاين واحد دي ولكن ما كنطقوهاش، كنكتبو دي ولكن كنكتبو كون، كنطقو بها كون، يعني هي متى. الوغ هنا لي فام اللي هما النساء، لي فام نساء، ولكن فاش كنكتبو كنزيدو واحد او اس، هاد او اس ما كتبانش. اوم، وفي الكتابه ديالنا كنكتبو اوم او اس. بتي دونك صغير. الوغ لي فام قلنا هما النساء، لي اوم لي زوم، دونك اوم هما الرجال. بتي ما نطقناش هاد تي ما بانش، ولكن في الكتابه بانت، هو صغير. شو ساخن، دونك شو ديك الدي ما بانش في النطق ديالها، ما بانش. جونتي كنقولوا جونتي. الو جونتي يعني الشرح ديالها كنقولوا واحد لا بيرسون ولا هذا جونتي، يعني شي حد اللي كيكون ظريف مزيان، ظريف جونتي ظريف. الوغ شو هي قلنا ساخن. فيغ كتعني اخضر، ديك التي ما كتبانش في النطق. فيل مدينه، ديك الاو ما بانتش، دونك هاد او هادي في النطق ما كنطقوهاش. بلون هي ابيض، دونك هاد السي ما كايناش. بغوي هو الضجيج، بغوي تي ما كتبانش ما كنطقوهاش. تابي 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 هو الطابيه، يعني مسجده ولا شي حاجه فراشه هكا. تابي. بري هو الثمن، مثلا كتشري شي حاجه كتعرف شنو هو البري ديالها، يعني الثمن ديالها. الوغ هاد اكس هادي في النطق ما بانش ولكن في الكتابه بانت. دونك الدرس ديالنا سهله، وكنتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا. وسينو الا لقيتو شي صعوبات او بغيتو ولا شي سؤال ولا شي حاجه، نكون لكم تكتبوا لينا دي كومونتير.